اوكي. اسهل من كده مفيش. الهايرنج ايفنت كان امبارح. مساء الخير، أنا يوسف من محبة سنتر. النهاردة عندنا حلقة جديدة. هيكون معانا الأستاذ مارك توماس مورجان. هيشرح لنا إزاي تخلي المطبخ بتاعك لو أنت أو أنت حابة تعملي حاجات وتبيعيها. هيشرح لنا الناحية القانونية وإزاي تتعاملي معاها وإزاي تجيب الرخص وكل حاجة. حلقة مهمة جدا لناس كتير، علشان يتحولوا من حاجة في الخفاء لحاجة في النور. وطبعا ممكن يبيع لمحلات، ممكن يبيع لأي حد يعني. الحلقة هتكون مهمة قوي، ويعني لو حد معانا ويعرف حد بيطبخ أو كده يتصل بيه ويقول له يخش معانا. هقول الأول التعليمات والحاجات اللي احنا هتحصل الكام أسبوع الجايين، وبعدين هنبتدي الحلقة. أول حاجة، يوم الحد 21 أغسطس هيبقى عندنا ليجال كلينيك. ده عبارة عن مجموعة من المحاميين هيجوا يتقابلوا معانا في مدرسة اسمها وينست، دي جنب سان جورج، جنب كنيسة سان جورج. ممكن نبقى نديكم العنوان وكده. الموضوع ده مهم. اللي عنده أي مشكلة مع المالك أو اللي هو يعني الشركة صاحبة المكان اللي هو فيه، الكلام ده للناس المؤجرين فقط. المؤجرين فقط. لو عندك أي مشكلة من أي نوع، مثلا زي الصيانة، التعامل معاهم، ما بيردوش عليك، الكلام ده كله، اتصل بينا وسجل اسمك وقول لنا إيه المشكلة. هنطلب منك طلبات. أول حاجة في الطلبات إنك أنت تصور المشكلة. يعني مثال، لو في حد ما عندوش سكرين للبلكونه ده فايوليشن، ده خطأ يعني، ده لازم يتعمل. لو حد عنده مشكله في الصيانه، لو حد يعني بغض النظر ايه المشكله اللي انت شايفها قول لنا عليها، هنقول لك ايه الحاجات اللي تجيبها. اليوم ده هيبقى كل حاجه بالمواعيد. وهيكون عندنا مترجم مخصوص، وعندنا فيها أكل، وفي رعاية للأطفال. يعني لو واحد عنده أطفال مكسوف، لا تعالى وهات أطفالك وفي حد هيساعدهم. وكمان هيكون معانا طلبة اللي هم الفولنتير أو اللي هم المتبرعين معانا، اللي ممكن تعمل ابلكيشن للستيت على الأخطاء اللي موجودة عندك، علشان الستيت برضو يبقى عارف ايه المشاكل دي وكده. اي واحد عنده مشكلة مع المالك، دي فرصة كويسة. يوم الحد 21 أغسطس، وانا هقول التنبيهات دي تاني في الاخر، بس يعني مع احترامي ما حدش يتصل يقول لي هو يوم الحد ده هيبقى فيه ايه والكلام ده كله. ممكن تسمع البرنامج وهتاخد المعلومات منه احسن من اللي انا هديهولك. اهم حاجه في الموضوع ده انك هيطلب منك انك تصور الحادث او تصور الموضوع، فلازم تصوره صوره واضحه. فطبعا الصوره الواضحه يعني انك تصوره مرتين ثلاثه. يوم السبت 7 اغسطس من الساعه 12 للساعه 3 عند بنك اوف امريكا، اللي هو على ناصيه بير رود و اولد بير رود وميرفيسبورو رود. هيكون في حاجتين. هيكون في الشنط بتاعة المدارس من الساعة 12 للساعة 3، الشنط بتاعة المدارس. وهيكون في فان جاي لحاجة اسمها هيلث سكرين. انت ممكن تيجي لو عندك ضغط، لو عندك سكر، لو عايز تتعرف على حاجات كتيرة تخش. دولت مش دكاترة، دولت أخصائي يعني زي ممرضات. وفي برضه هيكون كل الحاجات دي، كل الخدمة دي مجانا. ولو كشفوا عليك ولو انك محتاج لكشف اكتر،
احنا متفقين معاهم على ان هم يجيبوا برضو نفس الموبل ده، بس في دكاتره يعني عشان يحددوا لك ايه، ممكن يصرفوا ادويه، ممكن يبقى يصرف لك ادويه. فاي حد بالذات الناس الكبار اللي مش لاقيين يعني مش قادرين يروحوا مستشفيات او كلام من ده، لو واحد عايز يتاكد بس من حاجات معينه زي الكوليسترول، زي الضغط، زي السكر، يجي في كمان حاجتين تانيين يعني انت هتبلغنا بيها او هنبلغهم بيها، وهم هيجيبوا الاخصائيين. الاولاني الكشف على الصدر للسيدات علشان السرطان والحاجات دي، والتاني اللي هو مقاييس الجسم اللي هي تعتبر السمنه. يعني لو واحد حاسس ان الوزن بتاعه اكتر من المفروض، يجي وهم ممكن يعني يرشدوه ويقولوا له ايه اللي ممكن يعمله. الكلام ده 7 اغسطس. يوم 14 اغسطس هيكون معانا تاني، بس في ميلوود، هي نفس الموضوع من 12 ل 3 يوم السبت 14 اغسطس هيبقى في ميلوود. يعني اللي ما قدرش يجي الاسبوع الجاي يجي الاسبوع اللي بعديه في ميلوود، وبعد كده هنقول لكم على مواعيد بنفس الموبل ده او بنفس العربيات دي، بس بيبقى فيها دكاتره للناس اللي هم يعني مثلا اتضح ان عندهم حاجه معينه ومحتاجين فحص اكتر. الحاجات دي كلها مجانيه. كل اللي مطلوب منك انك تيجي وتشرح ايه الموضوع. الاسبوع الجاي هيبقى برضو معانا برنامج مقارب لبتاع النهارده، وهو لو انت فتحت مطعم بشركه او فتحت مكان فيه شركه، او لو عايز تعمل ديليفري ايه اللي تعمله بالناحيه القانونيه برضو. يعني انت ممكن يكون عندك محل مثلا، يعني اديكم مثال، الناس اللي هم بيخبزوا في الفران بتاعتهم، علشان يطلع الحاجه دي بره ويوديها اي حته لازم يبقى عليها ليبل وعليها تصريح. احنا بنحاول نوضح لكم الناحيه القانونيه للحاجه، وعلشان ما حدش يقول انا مش عارف او كده. دايما لما الواحد يبقى في النور بتبقى احسن بكتير، وفي الواقع الناس يعني انت لو انت معاك رخصه لحاجه وقت من دي، الناس هتثق فيك اكتر، لان يعني هيبقى عارف ان على الاقل انت بتراعي حاجات معينه في الصحه، يعني من ناحيه النظافه ونوعيه الاكل والكلام ده. الاوتيل اللي هو دبليو اللي هو فيه كان اليكس، وكنا عملنا معاهم حلقه قبل كده. يوم بكره ويوم الثلاث طالبين جميع التخصصات من 11 الصبح ل 7 بعد الظهر. ليديا هتنزل العنوان، وده للاوتيل بتاع دبليو، هيبقى من 11 الصبح ل 7 مساء يوم الاثنين والثلاث. هينزل لكم دلوقتي العنوان. رجاء خاص، محدش اللي هيتصل بيا هيقول لي اديني العنوان هقول له ارجع للحلقه، لان يعني المره اللي فاتت كذا واحد اتصل يقول لي اديني كذا اديني كذا، الحاجه موجوده في الحلقه. فعشان خاطر ربنا يعني نخلي فيه مساحه ان احنا نخدم، بس يعني وانت تقدر تستفيد. الاستاذ عماد حنا تبع جاك ان ذا بوكس، الميعاد الاربعاء الساعه 8:30 للساعه 3:30. برضو عندهم جاك ان ذا بوكس خدته شركه جديده جزء يعني فرانشايز، ويوم الاربع من الساعه 8:30 ل 4:30، وهيكون في مكان ليديا هتديهم العنوان بتاعه 204 لارجو درايف، ناشفيل، تينيسي 37211. برضو الاستاذ عماد حنا تبع جاك اند بوكس عندهم جميع الوظائف، سواء الحاجات البدائيه زي الديشواشر او كده، او المطابخ، او الخدمات اللي هي مثلا يرفع كاش يجسر وكده. حاجه تانية، اوبري لاند دلوقتي فاتح كل يوم. اللي عايز يشتغل في الاوبري لاند او ساب الاوبري لاند من زمان وعايز يرجع وحاسس ان ده من حقه، يروح على الاتش ار اي يوم من الساعه 10 الصبح للساعه 3،
يملى الابلكيشن معاهم وربنا يوفقك. اشغال كتيره، ليا رجاء من الجميع. الاشغال لو انت محتاج روح، لو انت مش محتاج سيب مكان للي محتاج. الناس اللي بتروح، اللي ممكن تروح وتعمل الامتحان وبعدين تشوف ده ب 17 وده ب 16 وكده، انت بتضيع فرصه لواحد تاني، وبعدين بتخلي الاداره بتاخد فكره وحشه عننا اساسا كلنا. تعالوا يعني نتعامل بطريقه متحضره، نساعد بعضينا كلنا. وزي ما قلت يعني اكتر حاجه فلكسبل موجوده دلوقتي الاوبري لاند، في اي وقت تروح. فطبعا الكلام هم قايلين من 10 ل 3، يعني ما تروحش من الساعه 9 وتروح الساعه 4، يعني نحترم. ما قدرتش في اليوم ده روح ثاني يوم. ربنا يوفقكم جميعا. ما تنسوش تتفرجوا على الحلقات بتاعه الاستاذ سمير المطيعي. الراجل ده بيتكلم في مواضيع كويسه وقصص كويسه وحواديت كويسه. حاجه تعلمنا حاجات كتيره في الحياه. انا هسيب الاستاذ اشرف هيقدم الجست بتاعنا النهارده، واتمنى انكم تعجبكم الحلقه. اللي عنده اي سؤال يعني هيز ويلكم ان هو يسالنا، واحنا على حسب الوقت هنحاول نجاوب على جميع اسئلتكم. لو في سؤال اتقابل عليه ممكن هنقول لك ده اتسال قبل كده، فتقدر حضرتك لو انت جيت متاخر تقدر ترجع للحلقه وتشوفها. شكرا، وتفضل يا استاذ اشرف. مساء الخير عليكم يا جماعه. النهارده عندنا حلقه مهمه، حسينا ان احنا لازم نجيب حد متخصص شويه، لان السوشيال ميديا بتاعتنا اتملت ناس بتعمل مأكولات وناس بتعمل اوردرات وبيجي لها اوردرات على اكل. فحبينا ان احنا في الحلقه ديت والحلقه الجايه ان شاء الله نوضح الموضوع من الناحيه البروفيشنال وبعد كده من الناحيه القانونيه. الحلقه بتاعت الاسبوع الجاي زي ما استاذ يوسف قال هتبقى خاصه اكتر كمان بقى بالمحلات، ولما تفتح محل ولما يبقى معاك شريك وكل الكلام دوت، استشارات كلها قانونيه من ناس متخصصه. تمام. Welcome with us, Mr. Mark. I would like to introduce you to our audience right now, and I will start the question after that. Okay? Okay. مستر مارك مورجان يا جماعة هو متخصص في شؤون المطاعم والمأكولات. بمعنى ايه؟ بمعنى ان الراجل دوت دارس وعنده خلفية كبيرة جدا على موضوع المطاعم وايه اللي بيحصل فيها، وازاي نقدر نعمل مطعم، او ازاي نقدر نحل ونجيب حاجات معينة نحطها في المطعم دوت او في المطبخ بتاعنا. مارك مورجان استاذ هندسه عمليات الغذائيه، اخصائي الارشاد في قسم علوم الاغذيه بجامعه تينيسي. انضم اليو تي في 2013، يونيفرسيتي اوف تينيسي 2013. بعد 21 سنه عضو هيئه تدريس في جامعه بيردو. اثناء وجوده في جامعه بيرديو كان عضو في هيئه التدريس في اقسام الهندسه الزراعيه والبيولوجيه وعلوم الاغذيه. الدكتور مورجان برضو مهندس محترف، عنده خبرة كبيرة جدا في مجال المعالجة الحرارية ومعالجة الأغذية المعقمة والتصميم الصحي للمعدات، وبيتمتع بخبرة تعليمية واسعة لأنه بيدرس 9 دورات مختلفة في مجالات العمليات الغذائية: تصميم العمليات، المعالجة المعقمة، الطاقة الكهربائية، أجهزة التحكم، التحليل الهندسي. بتتضمن الخلفيه البحثيه بتاعته متنوعه طبعا جدا في تطوير اجهزه الاستشعار الحيويه من اجل المعالجه الزراعيه والغذائيه. يعني كل الناس اللي بيعملوا فارم او بيعملوا مزارع بيجيبوا واحد زي كده متخصص في اجهزه استشعار لحاجات معينه، طبعا كلها طبعا حاجات بروفيشنال جدا يعني. وهو بصفته ان هو مختص في الارشاد، مساعده اصحاب الاعمال الصغيره اللي زينا كده في مجال الأغذية على التسويق ومنتجاتهم والامتثال لقواعد سلامة الأغذية. هو بيعمل كسلطة عملية للعديد من رواد الأعمال في مجال الأغذية. يعني الناس واخدينه مستشار للمطاعم بتاعتهم أو المطابخ بتاعتهم، يقول لهم إيه الصح والغلط. فطبعا واحد زي كده إحنا طبعا بنتشرف جدا إن هو يكون معانا في المحبة سنتر، وإن هو ناخد وقت
ساعة من وقته ان هو يقدر يرد على اسئلتنا، لان الموضوع ده بيهمنا كتير دلوقتي. Mr. Mark, I would like to welcome you in the Mahabba Center, and I would like to thank you very much for your time, for the many questions we will have. And just to didn't take any of your time, I will start with the first question. Okay, what is the domestic kitchen? So a domestic kitchen is basically a home kitchen that is not inspected or licensed by the Tennessee Department of Agriculture. اوكي، انا سالته اول سؤال ايه هو المطبخ المنزلي، فقال لي المطبخ المنزلي هو عباره عن مطبخ في البيت لم يتم الاشراف عليه عن طريق اداره الصحه في تينيسي او ما عليهوش اي تقييم من اداره الصحه، فهو ده المطبخ المنزلي. Yes, sir. Okay. Can I move? Do you have anything to add about this question? So we refer to these rules as the domestic kitchen rules, but it doesn't necessarily have to be a domestic kitchen. It doesn't have to be a kitchen in a home. It could be any kitchen that is not inspected by the Department of Ag for this regulation that I'm going to describe. هو بيقول كمان مش شرط يكون المطبخ في المنزل، ممكن يكون المطبخ في محل، في مكان اجتماعات، في قاعة، في أي مكان المطبخ دوت مش تحت إشراف أو لم يتم الفحص عن طريق إدارة الصحة في ناشفيل أو في تينيسي ويتبع قوانينهم طبعا. Okay, second question. What are the benefits of opening a domestic kitchen business? So the current Tennessee laws allow people to manufacture and sell what we call non-potentially hazardous foods made in a domestic kitchen. اوكي، انا سالته ايه هي فوائد فتح مطبخ منزلي، فقال لي قانون الولايه بيسمح ان الناس تصنع وتنتج اغذيه خاصه بيهم. Yes, sir. Go ahead. And the biggest important part of this is what is considered a non-potentially hazardous food. That is the big question that most people have. What you mean about the hazard food? Well, the biggest question is what are considered non-potentially hazardous foods. Then that's what I'll try to describe next. اوكي، انا سالته ايه هي فوائد فتح المطبخ، وهو قال ان قانون الولايه بيسمح ان الناس تصنع وتنتج الاغذيه. الاهم من كده بقى ان هو هيقول لنا ايه هي التفاصيل وايه هي انواع الاغذيه بالظبط اللي المفروض تتصنع في المطبخ ده، وهو ده اللي هو هيتكلم عليه في النقطه الجايه. Go ahead, sir. So the easiest way to describe non-potentially hazardous foods is to just give some examples, because there is no good definition. There is only a definition for potentially hazardous foods, and those things that can support bacterial growth. اوكي. هو بيقول ان هو هيدي امثله بالظبط على هي الاكلات او الحاجات اللي مسموح بتصنيعها في المطابخ الخاصه، اي حاجه ما بيخشش فيها او ممكن يبوظها اي نوع من انواع البكتيريا. So examples include baked goods that do not require refrigeration. So breads, muffins, fruit pies, things that do not have cream or custard in them. Fruit jams and jellies or preserves. Candy, hard candy, or dried baking or spice blends. So oregano, thyme, rosemary, sage,
any kind of dry spice blend that is put together and sold in a package. اوكي، هو من يعني امثله على هذا المخبوزات طبعا، الحاجات اللي ما بتحتاجش تتحط في ثلاجه، المخبوزات، جميع الحلويات بس ما يكونش فيها كاسترد او قشطه او حاجه من الحاجات اللي ممكن تبوظ في درجات الحراره العاديه. بيتكلم على الهارد كاندي. الهارد كاندي دي اللي هي الحلويات الجافه، يعني احنا عندنا في ساعات المشمش، القراصية، الحاجات اللي بنستخدمها ديت اللي هي اللي تعتبر دي حلويات جافة. كل الحاجات دي مش بتحتاج في تخزينها لدرجات حرارة قليلة عشان تحفظها من ان هي يطولها بكتيريا. Go ahead, sir. Okay, so those are examples and things that you cannot make in a domestic kitchen for sale are things like canned vegetables, low sugar or no sugar jams and jellies, pickled vegetables, salsas, chow chows, sauces and dressings, any product with meat or poultry in it, and any dairy or egg type products. اوكي، طبعا الاغذيه اللي مش المسموح ان احنا نبيعها، اي حاجه بيخش فيها صلصه، كل الاغذيه اللي ممكن في ناس بتعلن تقول ان هي خاليه من السكريات او لمرضى السكر، الحاجات دي لازم بيبقى عليها دراسات وتحاليل، ما ينفعش ان احنا نعملها كده من نفسنا لان بيتقاس فيها نسبه السكر، ممكن الجلوكوز يبقى فيها عالي احنا ما نعرفش، فدي حاجات من ضمن الحاجات اللي المفروض ان هي ما تتباعش. اي حاجه مطبوخه، تمام، الاغذيه المحفوظه كلها طبعا، الكنات، طبعا يعني هو طبعا ما يعرفش الفسيخ والملوحه، بس دي من ضمن الحاجات الخطيره جدا اللي ناس كتير بيعملوها، والحاجات ديت بتبقى غلط. Yes sir, go ahead. And also anything that requires refrigeration for storage or freezing is not allowed to be manufactured in a domestic kitchen. اي حاجه بتحتاج اي مأكولات تحتاج ان هي تتحط في ثلاجات او في فريزرات، دي من المفروض ان هي غير مسموح بيها في المطابخ المنزليه او المطابخ الخاصه الصغيره. اوكي. We know now the example you share with us, which it's list under this food a lot of our very famous food in Egypt, which I know some of the people will be surprised about what we just said, but it's very good information. Thank you. أنا قلت له طبعا إن ناس كتير هتتفاجئ طبعا بالمعلومات اللي احنا بنقولها ديت، لأن ناس كتير جدا عاملة المشروع دوت ومش عارفة إيه هي اللي المفروض يعملوه واللي المفروض ما يعملوش. What is the plan to do a domestic kitchen? What is the plan? I'm sorry. Yeah, the plan. What we plan to do to have a domestic kitchen, right? Okay, so these next couple of questions you have are all related. Okay. The number one thing to remember is that there is no license required, no inspection by the State Department of Agriculture. So anyone can just start manufacturing these types of products and sell them direct to consumers. طبعا احنا قلنا له ايه هي الحاجات اللي المفروض نعملها. قال الحاجات اللي قالها في الاول دي مش محتاجه ولا رخصه ولا محتاجه تقييم من الولايه ان هم يدوك تصريح ان انت تشتغل بيها. الحاجات التانية هي اللي هتبقى محتاجه تصريح. So direct to consumers is a key component. You cannot sell through or to a restaurant or a grocery store or a gift shop. It has to be direct sales to the consumers. دي نقطة برضو مهمة جدا. ما ينفعش ادام انت مش واخد رخصة
او مش معمول لك تقييم عن طريق الولايه، ان انت تبيع المأكولات بتاعتك في محلات عامه او بقالات عامه. يعني ما ينفعش ان انا اروح اعمل مثلا حتى لو عيش، مخبوزات، اي حاجه، دي المفروض انت بتبيعها دايركت للزبون بتاعك. يعني انت بتعلن، واحد بيتصل بيك يقول لك انا عايز اوردر كذا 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 كذا، بيجي البيت عندك او انت بتروح له بتسلمه الحاجه ديت وخلاص. ما ينفعش الحاجات دي تتباع في محلات او في مطاعم، وبالذات مطاعم، لان في مطاعم كتير بتعتمد ان فلان ده بيعمل لها العيش وفلان ده بيعمل لها يعني السلطات ايا كان، يعني طبعا مع اختلاف الامثله يعني. بس ما ينفعش في المطبخ المنزلي ان احنا نعمل حاجات ونبيعها للعامه، لا دي بيعتبروها من ضمن الحاجات الممنوعه. Why we cannot sell our product if we do it at home to the restaurant or the grocery stores? Yeah, so I don't make the rules. I just try to help people comply with them, and the rules are always changing. But the current rules only allow direct sales to the customer. So that way the customer knows that it was made in a domestic kitchen and or an uninspected facility. هو قال طبعا، انا سالته قلت له طب ليه ما نقدرش نبيع المنتجات بتاعتنا في محلات؟ قال هي دي القواعد، انا ما بعملش القواعد، انا بحاول افهم الناس القواعد. هو بيقول طبعا ان الحاجه اللي بتتباع طبعا مفيش اي عنوان مسمى عليها، ازاي انتجتها، المكونات بتاعتها ايه، تاريخ انتهاء، تاريخ صلاحيه، كل الحاجات دي بتبقى المفروض موجوده لما اي منتج بيتباع في محل للعامه، للناس كلها ممكن تشوفها تختار ان هي تشتريها او لا. لكن انت لما بتبيع حاجتك لواحد انت عارفه، او واحد جه لك البيت او انت هتوصلها له، دي قصه تانية خالص. اوكي. how does the maintain the license if you get license to open a kitchen to sell this kind of product you couldn't sell in the domestic kitchen? What is the step to get a license for this stuff, and how to maintain to keep this license it doesn't taken away from you? Okay, so are you asking now how to get a license to make some of the things that are not allowed in a domestic kitchen? Yeah. Okay, so you would apply for a food manufacturer license through the Tennessee Department of Agriculture as a food manufacturer. And they have a good website that explains their procedures. The cost of the license is related to the risk category, the safety risk category of the products. And those products would have to be manufactured in a commercial facility. So it has to be a kitchen or a processing facility that is not inside of a home. It has to be in another building. And this is coming by, they have to inspect the facility. Yes, and so they would have to, you would apply for the permit or license, and then they would come and inspect your process and your facility. انا قلت له ازاي ان احنا نقدر نحصل على رخصه ان احنا نقدر نبيع الاغذيه اللي هي قلنا عليها بتحتاج لثلاجات او تحتاج لفريزر او فيها منتجات او مواد حافظه. فهو قال انتوا بتقدموا على الويب سايت بتاعت الاداره العامه للمزارعين اللي تبع تينيسي. الاداره العامه للمزارعين دي فيها ابلكيشن بتملاه، بتديهم الخطوات ايه اللي انت بتعمله، او على حسب ايه هي الابلكيشن بقى بالظبط، بس لازم يكون في مكان عام او في مكان مخصص ان انت هتعمل فيه كده. يعني هيبقى محل او مصنع او ايا كان، ما يبقاش في مكان سكني، ما ينفعش يبقى في الجراج بتاعك، لا لازم يبقى مكان منفصل. لان على حسب التكلفه، لان انا قلت له ايه تكلفه الرخصه دي، قال لي على حسب الامن والامان
بتاع المنتج اللي انت هتعمله بيتم على اساسها تكلفه، او يعني هم بيقدروا التكلفه بتاعه الرخصه على حسب المكان وايه المنتج اللي انت هتنتجه. وطبعا بيبقى المكان مخصص ليها، ما ينفعش تتعمل في اي حته او في مكان سكني. Can the license be suspended or taken away from us from after you did the license? Can someone Yes. suspend this license and take it away from you? Yeah. So if you have a license for a commercial facility and food processing in the state, then if they have an issue with the safety of your products, if there is some foodborne illness associated with your products, then they may come and either take your license or just help you to correct the problem. Okay, let me translate because I do have kind of tricky question. Okay. Okay. Anyway, انا سالته قلت له هي ممكن الرخصه دي تتاخد منك او تتوقف؟ قال طبعا ممكن، لو كان الاكل اللي انت بعته او بتبيعه حد بسببه حصل له اي مرض او اي تعب او راح مستشفى بسببه. فطبعا دي من ضمن الحاجات اللي طبعا بيسالوا اللي تعبان او راح مستشفى ايه اللي حصل، كلت ايه ما كلتش ايه. كل الحاجات دي بتبقى ريليتد، يا بييجوا يعملوا لك انسبكشن يشوفوا الامن والامان في المكان والنظافه، او بياخدوا منك الرخصه لو كان الموضوع في كذا حاله مرضيه او في حاجه حصلت كبيره يعني. فانا هساله هقول له دلوقتي طب افرض انا بعمل حاجه وبعتها لحد من اصحابي او لعيله، والعيله دي جالها تسمم، هيبقى ايه موقفي انا لو بلغوا او راحوا المستشفى وسالوهم قالوا لهم ان احنا كلنا من عند فلان او عملنا اوردر على اكل من فلان وهو اللي جابه لنا. Okay, if I have a domestic kitchen and I cook some of the food which it's allow me to cook in my kitchen and give it to some of my friend or whoever order from my website in the Facebook or whatever, and they get food poison, what will happen to me now? So if they can trace it to you, then it might be that the Department of Ag will come into your facility, and that is one of the requirements, that you have to allow the regulators access to your domestic kitchen if it's necessary to ensure public safety. So this would likely occur under the scenario you described. Someone gets sick from a food that you manufactured and they think it's from your product, then the regulators would want to come in and inspect your facility, your kitchen, and your storage areas. Oh, okay. Even if you don't have license for it? Correct. If it's a public health concern, if they have a concern about public safety, food safety, then you have to allow them to come into your facility under the domestic kitchen rules, under the regulations. Okay, but it would never happen. They would never come to your facility unless someone contacted them and said, "Hey, I bought this food from so and so, and it made me sick," and so then they would pursue it. Okay. What? Let me translate what he just said, because Mr. Yusuf have a question. I have a question in this area, but okay. Now هو بيقول يا جماعه نركز بقى في الكلام عشان الكلام ايه ناخد بالنا منه، ما حدش يقول انا ما اعرفش. لو حصل اللي انا قلت عليه وحد جاله تسمم وهم اتحققوا واللي جاله تسمم ده قال انا جبت الاكل من فلان الفلاني، ازاي هو عنده مصنع او مطعم؟ لا، ده هو بيطبخ في البيت. ممكن إدارة الصحة تجيلك البيت تشوف ايه اجراءات الامن والامان اللي بتتبعها في المطبخ عندك، اللي بيها الناس دي حصلت لهم حالة تسمم لا قدر الله، او حصلت لهم فود بويزن او اي حاجة حصلت عن طريق الاكل بتاعك. ليه؟ لان ممكن يكونوا هم كلوا حاجات تانية
مع الاكل بتاعك. وده اللي هم بيتحققوا منه بقى. يعني مثلا جابوا من عندك انت الاكل وراحوا عاملين سلطه، جايبين الخضار بتاعهم من المكان الفلاني، ممكن التسمم يكون جه من السلطه، بس محدش هيجي لك البيت الا اذا واحد بلغ وقال انا جايب الاكل من فلان الفلاني اللي عنوانه كذا كذا كذا. في الحاله دي هيجوا لك. Mr. Yusuf have a question. Go ahead, sir. Well, first question is, if somebody call the health department, tell them I get a poison from food from this place, is this enough evidence for an issue? Because maybe this guy is just angry at that place and he accusing the merchant. Yes. So that would probably, this is a regulatory decision, but I would guess that the regulatory people would want to come and at least talk to you and find out what products you're making. The whole key to this domestic kitchen rule is that the foods are supposed to be non-hazardous. So the chances of someone getting sick from these foods that are allowed to be made in domestic kitchen is very small. استاذ يوسف سأله قال له طب هل ده بيحصل فعلا ولا طب ما ممكن واحد يتصل شكوى كيديه يقول لهم انا جبت اكل من فلان وفلان ده وجالي تسمم وبتاع. طبعا هم بيتحققوا ايه التسمم اللي جالك، يعني عييت ازاي يعني، وعلى الاقل هيروحوا يتكلموا مع الشخص ده. بس هي في حاجه هنا، هي دي المشكله يا جماعه. المشكله ان في اكل معين يتعمل في البيت ويتباع للاصحاب والقرايب والمعارف، وفي اكل ممنوع يتعمل تماما في المطبخ. فهو ده برضو السؤال، ان استاذ يوسف بيقول انا جالي، ما انا هقول انا رحت ليديا كانت عامله فسيخ وشفت الاعلان بتاعها على الفيسبوك، رحت جبت منها فسيخ باوند، جالنا كلنا تسمم. فهل كده دي شكوى كيديه؟ هم يعرفوا نوع التسمم اللي عندي، هل بسببه ده ولا لا. بيروحوا ليديا ويبتدوا يعملوا انسبكشن للمطبخ بتاعه. هو بيقول الحاجات اللي بتتعمل في المطبخ، الليسته اللي انا قلتها في الاول، المخبوزات وكل الكلام دوت، الحاجات دي نسبه ضعيفه قوي ان حد يحصل منها تسمم. المشكله في الاكل التاني اللي بيتعمل في المطابخ، وهي دي المشكله، لان دوت المفروض يبقى ليه رخصه، واحنا طبعا عارفين ان الكلام ده من غير رخصه. اوكي I have something, okay, let me say I have a domestic kitchen and I do cook all the food you just say we shouldn't cook in the domestic kitchen. I like all the salsa stuff, fish and cream, everything. And I still sell it to my friend. Did I will be in trouble with the Department of Health? Did they will take me to the court? What exactly the penalty if I did something like that, which is now we know it's illegal? Yeah. So that's a good question. So first of all, they have to find evidence that you are selling products that are not allowed. And let me remind you that these products that are allowed are packaged products, right? They're packaged for sale, and so they have to be labeled properly for sale, like a jar of jam or jelly, right? Mm-hmm. If you're trying to sell meals to someone, there is a different rule that allows some occasional sales of meals to direct to consumers, similar to a meals to order, with under a different rule. But they cannot be packaged foods per se. They have to be meals that are intended to be consumed when the person gets home. They're not intended to be held for a long period of time, like these packaged items, like breads or jams or jellies, things like that. And you cannot prepare food or cook the food in your domestic kitchen and to give it to someone. He on trip, he will take it to on his car
driving for 8 or 10 hours. After Yeah. that, he gonna eat it. Sure, he will get poisoned from. Right. Could be, yes. But so I don't know what the impact is. It could be well, foodborne illness. If you cause someone to be ill, then of course the lawsuits are there. You know, someone can sue you, and so you should probably have some sort of liability insurance for any product that you're selling. But I don't know what the penalties are exactly in the state regulation. Okay. Probably this question is going to be for the next episode, next Sunday. Perhaps. Yeah. And I am sorry, I'm asking question. No, that's fine. Without our script, which it's just coming in my mind because, you know, every time you answer our question, we came out with a lot of question more. No, like that's fine. Mr. Yusuf asked, okay. That's fine. دلوقتي يا جماعه طبعا اعتذرت له لان احنا بنساله اسئله دلوقتي خارج الاسئله اللي احنا بعتناها له. احنا طبعا بنبعت للضيف الاسئله اللي هنسالها له في الحلقه عشان هو يحضر لنا الاجابات يعني. انا طبعا قلت له، ودي طبعا حاجه مهمه جدا برضو ناخد بالنا منها، ما ينفعش نبيع اكل لازم يتحفظ في الثلاجه. هو بيقول لك انت هتعمل دلوقتي، حتى طبعا هو عارف ان في ناس كتير بتعمل اكل في المطابخ بتاعتها غير الليسته اللي هو قال عليها، بس هنفرض ان حضرتك بعت مثلا برطمان في مربى مثلا. طبعا كلنا عارفين ان المربى فيها سكريات وسرعه تلافها بيبقى سريع. ما نعرفش نوع البكتيريا اللي ممكن يتكون جواها ايه. هي المشكله كلها ان لا قدر الله حد يجيله تسمم او يروح المستشفى بسبب اكل انا بعته له. طبعا دي قصه تانية وهو قال لنا. طبعا هو بكل بساطه الموضوع في مستشفى وتحقيق وجولك البيت ولو ان انت فعلا بتعمل اكل والاجهزه او الادوات اللي انت بتستخدمها مش صحيه، الاكل اللي انت بعته مش مغلف بطريقه معينه، لان انتوا عارفين ان في حاجه اسمها الخاليه من الهواء، الاكياس الخاليه من الهواء، الفاكيوم باج ديت بيشفطوا منها الهواء عشان الهواء بيبقى من ضمن الاسباب اللي بتخلي الاكل يبوظ. فما ينفعش انا اعمل واحد وجبه مثلا ويكون مسافر ولايه تانية ياخدها يسوق بيها 8 10 ساعات في العربيه، طبعا نسب ان الاكل فيها يبوظ عاليه. فده حصل، واللي حصل بقى. فهو بيقول لك لازم يبقى عندك liability insurance لو انت عندك مشروع زي كده، على اساس ان لو حد حصل له تسمم او حاجه من اكل انت بعته له ورفع عليك قضيه، ممكن الانشورنس ده يغطيه. بس طبعا مع التحقيق وفي الاجراءات هيتعرف ان ما كانش معاك رخصه، فدي بتبقى مشكلتها اكبر. فاحنا برضو حابين ان احنا برضو ان انا بساله اسئله كده يعني تريكي شويه، فيها كده يعني مش هنقول لف ودوران، بس فيها لفه، لان انا عارف ان ناس كتير بيدور في ذهنها دلوقتي طب افرض انا عملت كذا وما عملتش كذا. تمام. where the people can sell their product, Mr. Mark, in online, on Facebook, store, on the street, or because Yes. sometimes I found a truck he's selling which fruit, which I understand fruit is one of the product he can sell in the street without anybody asking him did he have chemical on this fruit, how I make sure from the product and how I sell my product. Okay. So fruit is considered a raw agricultural commodity. You can sell any sweet corn, tomatoes, fruit, zucchini, squash, anything raw agricultural commodities that have not been processed. Anyone can sell those direct to a consumer or maybe even to a grocery store if they're not processed foods. So we're talking about processed foods under the domestic kitchen rule. اوكي. طبعا هو يعني انا سالته قلت له ممكن ابيع الحاجه اللي انا بعملها ديت وابيعها فين؟ فطبعا هو كان قال الاجابه بتاعت السؤال اي نوع من انواع الاغذيه بيتم فيه اي عمليه تصنيع
ده المفروض ما يتعملش في المطبخ المنزلي. لكن الخضروات، الفاكهه، جميع انواع كل الحاجات اللي هي بتتاخد فريش من الارض كده وتتباع، حتى لو بعتها للمحلات مفيش اي مشكله مع اداره المزارعين او اداره الصحه والزراعه، يعني ان انت تبيع الحاجات دي، لان انت بتاخدها من الارض عندك وبتبيعها. خس، جرجير، طماطم، اي حاجه ما فيهاش اي نوع من انواع التصنيع. مجرد ما الحاجه اتحطت، اتبخرت، اتعقمت، سلقتها، ما ينفعش تبيعها بالطريقه دي، بيبقى ليها شروط وقواعد، ولازم يكون مش في المطبخ المنزلي، بيبقى في اماكن عامه. Okay, it's some kind of, it's came in my mind right now. You did mention the domestic kitchen. I can cook, I can make bread, I cannot make sweet stuff, like, any kind of dry fruit or hard candy or all this stuff. The hard candy, and it's going to process, like I have to put it in the with hot water or whatever. Is this considered one of the processing food or doesn't consider processing food? Because Yeah, I it know, is. yeah, it's the dry fruit. I just put it outside or put it, I don't know how they process the dry food, or, Yeah. Is this considered? So drying products is not allowed because the drying process can allow bacteria to grow. So you can sell, like if you bought dried. I can't hear you, Mr. Mark. We lost connection. Okay. We lost Mr. Milad has a question. طيب بس احكي ميلاد أرسانيوس. All right, he's back. I don't know what happened, but so you're allowed to sell dry spices that you blend together, like for a seasoning, but you can't dry fresh fruit or vegetables in a domestic kitchen. You would have to have a permit and a license for that. Oh, you meant the seed, like, I have some kind of vegetable and they have the flower which I can take seed from. Yeah, or if you had, yeah. So I'm trying to think. There's nothing you can take out of your garden and dry and then sell. You can only sell the fresh products that you grow in a garden. I get you. اوكي، هو انا سالته برضو سؤال واعتذرت له برضو لان السؤال مش في لستة الاسئله اللي قلناها له. فقال لي لا، يعتبر التجفيف نفسه، عمليه التجفيف نفسها دي يعتبر فود بروسيس. يعني احنا لما بنجيب الفاكهه ونجففها وبعد كده بنيجي ناكلها، ده بيعتبر بروسيسنج، يعني انت كده بتعمل عمليه تجفيف. لكن ده فرق ما بينه وما بين الحبوب. الحبوب بتطلع في الزهور مثلا، انت بتعمل تقاوي وبتبيعها للناس، فدي ما فيهاش اي حاجه، انت بتاخد البذور وتنشف في الهواء الطبيعي دوت وبتبيعها، فده ما يعتبرش بروسيسنج. اي حاجه بروسيسنج الحاجه اللي اتحطت على النار، اتعملت بالبخار، بالميه، كل دوت بيكون مجال للبكتيريا. We have a question from one of our audience, Mr. Milad. He did talk about the food poisoning from the processing, the food itself, not from the food. Like, you processing the food is okay, but whatever you use in this, during this processing, this is the problem. What you think about that? So all of the products that you make in a domestic kitchen must follow the regulations that we call good manufacturing practices, GMPs. And good manufacturing practices include sanitary facility, sanitary equipment, sanitary people washing their hands, so that the food is not adulterated. That's a requirement.
But again, there's no inspection. It's just in the regulation that you have to make it under following good manufacturing practices. And that should prevent the foodborne illness from the processing steps of making these products that are allowed. شكرا جدا استاذ ميلاد، سؤالك جميل الحقيقه، والراجل برضو ايه جاوب عليه. هو استاذ ميلاد بيسال زي ما انتم شايفين يا جماعه في التعليقات، وانا قلت السؤال للراجل، قلت له ان عمليه التصنيع نفسها ممكن هي اللي تسبب التسمم مش الاكل، او الاماكن بتاعه التخزين والحفظ والكلام دوت، او التعبئه نفسها ممكن يكون الاكياس اللي بتحط فيها الاكل برضه مش ملائمه. هو بيقول ان احد الحاجات الاساسيه طبعا التطهير والتعقيم. طبعا التطهير انت بتطهر المكان اللي بتعمل فيه الاكل، تعقمه كويس. الاشخاص اللي بيشتغلوا في الاكل لازم يكونوا طبعا ايديهم نظيفه، بتدرسل اول باول بعد كل عمليه تصنيع اكل او حاجه، لان ممكن يخلص من المكرونه يخش في الكفته، يكون المكرونه فيها حاجه غلط فتتنقل وانت بتتعمل. فطبعا عمليه التصنيع، التطهير، النظافه الشخصيه للعمال، والنظافه الالات دي مهمه جدا. ان الحاجات المكن اللي من خلاله بيتم التصنيع، المكن ده يبقى نظيف ومتعقم وبيدرسل اول باول. يعني انا متهيألي ان احنا ما ينفعش نبيت مثلا مفرمه لحمه ليله، تكون فرمه لازم تكون اتنضفت وتبات نظيفه. فدي من ضمن الحاجات طبعا، تطهير الالات ده من اهم حاجه. I have a question. We have another question, Mr. Mark. So say I make a very mean pickle. So obviously I can't have a domestic kitchen. I would need to fill out the application first, so the food manufacturer. And say the issue is, you know, I'm not looking to get my own kitchen or anything. So I make a pact with a restaurant that I use it on the weekends, for instance, or the weekend mornings, or they're an afternoon restaurant, or they do dinner. Would that be a good business plan to start off with in terms of thinking of something to do on the side in terms of getting these pickles out into the world? Okay, so the heart of this question is, what kind of facility can you use to start a licensed food business? Yes. And yes, a restaurant kitchen is inspected, and so the Department of Ag would inspect your process in that facility during the licensing process, but they will require you to manufacture that product when the restaurant is not open and not in service. So it would have to be in the morning, like you mentioned, or after the restaurant closes. The same thing for a church or a school. You could also make an agreement with somebody and rent their facility to do that. There are other facilities that are for this purpose, that you can rent space. There are kitchens designed for entrepreneurs to rent space, and that as well is probably the best option. اوكي، هي ليديا سألته سؤال، وطبعا السؤال دوت جاب إجابة من عنده مهمة جدا برضو، ممكن تكون يعني خافية عننا كتير أو ناس كتير ما يعرفوهاش. ليديا بتقول له أنا مثلا بعمل خيار مخلل في المطبخ عندي وببيعه لمطعم معين، المطعم دوت بيفتح بالليل بس، أو بيستخدم الخيار بتاع ده في وجبة الفطار أو وجبة العشاء أو أيا كان، وعايز ابتدي اعمل المخلل دوت وابيعه بقى للناس يعني. فقال لها من ضمن يعتبر الاغذيه المصنعه، لو انت بتعملي الخيار دوت في المطبخ بتاع المطعم، او الانسبكتور جه المطبخ بتاع المطعم شاف الخيار، هيعرف انه معمول في المطبخ بتاع المطعم. طبعا المطبخ بتاع المطعم دوت مكان ليه شهاده صحه وليه رخص وليه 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 وليه. اول ما تبتدي بقى تنقلي ان انت عايزه تبيعي المنتج بتاعك دوت للعامه، لازم تمر بكل الحاجات اللي هو قال عليها دي. فما ينفعش ان انا اصنع اكل معين سواء في مدرسه
او في كنيسه او في قاعه او في اي حته والناس ياكلوها، ولو حصل حاجه دي ممكن تعمل مشكله. فهو بيتكلم على النقطه دي، ان انت بتعمل الاكل بتاعك مش في المطبخ، بتعمله في المطبخ بس في مكان عام يعتبر. فيكون معاك رخصه افضل، يكون معاك شهاده صحيه من الولايه اللي بيها انت تقدر تبيع الاكل بتاعك ده، لان هم بييجوا يكشفوا على المكان ويشوفوا الاجراءات الصحيه فيه عامله ازاي، والنظافه والبروسيسنج بتاع الاكل. فما ينفعش انا حتى برضو يعني هعمل وابيع للمطعم، بس لو حصل حاجه بتبقى المسؤوليه على المطعم. ليه؟ لان هو هيقال ان الخيار ده معمول في المطبخ بتاع المطعم. هو بالظبط ده يعني المعنى، ان انا بعمل حاجه في البيت بس ببيعها على المطعم. لو جه حد او حصل حاجه لحد، هيرجعوا على المطعم، مالهمش دعوه بيك، لان هيعتبر ان الاكل ده معمول في المطبخ بتاع المطعم مش معمول في البيت عندك. والمطعم بقى مش هيجي يقول لهم لا ده انا مشتري الاكل ده من فلان، مش هينفع طبعا، لان دي مسؤوليه عليه جامده. اوكي. So I have two more questions, and then we will let two you more go. questions, Mr. Mark. I'm sorry. Okay. No, it's fine. It's perfectly fine. Okay. So say I have a little garden in the back of my house, and I'm growing mint, and I have a lot of mint this year. So I want to take out a good maybe like 20 stems, and I want to maybe plant them in a little potter, and then I want to sell them individually to folks who really want their own mint, for instance. Would that fall under the same rules for the Department of Agriculture as someone selling like okra from their backyard, or does that have its own special rules if you're selling something like a plant? Yeah, I think selling a plant is perfectly fine. I don't think there are any rules for that. I think it's perfectly free. Anyone is perfectly free to sell live plants, in my understanding. It doesn't fall under this rule or regulation. اوكي. ليديا سالته سؤال برضه مهم بيحصل وناس كتير بتعمله. الجنينه عندها مثلا فيها نعناع، فيها طماطم، فهو في اخر الموسم كده راح لامم شويه وعمل 20 30 شتله وحب يبيعهم للناس. مثلا خد الحبوب وجه في الموسم السنه اللي بعده راح عامل شتلات. طبعا الناس تحب جدا حاجه زي كده، بتاخدها جاهزه تحطها في الارض تزرع يعني. فهو قال لا الخضروات هتعتبر من الخضروات. ليه؟ لان هي خدت حاجه من الارض، ما عملتش فيها اي عمليه تصنيع، مجرد حطتها في سويل او في الطينه بتاعتها، زرعت، طلعت ورق اخضر، باعتها لواحد تاني بياخدها هو يزرعها في الارض عنده. فدي ما فيهاش اي مشكله للناس اللي هي بتبيع شتلات، فدي ما فيهاش مشكله. قال لها ما فيهاش مشكله. Second question, ليديا. And you mentioned meals direct to a consumer. And you said that follows the same guidelines as a domestic kitchen. So, correct? Or did I miss something? No. Okay. No, there is a separate regulation. So meals that are intended to be consumed, let's say within 7 days. I don't know exactly the date, but they're not packaged foods, for example. There is those are regulated by the Department of Health, the county and the state departments of health, not the Department of Agriculture. And they do have an exemption for home catering business, which is what this would fall under, making meals that someone ordered. Let's say someone ordered a particular meal and you made it to order, then that would fall under this home catering business. Okay. So like if I wanted to cook, like someone really likes my lasagna, so I do it by the order, that would fall under the Department of Health. That falls under the Department of Health, and they have an exemption for a home-based catering business. And the rules are that it has to be occasional sales. It can't be a full-time business. Otherwise, you have to have those meals prepared in a commercial facility and have it inspected by the Department of Health. So it has to be occasional sales, direct to consumers, either sold by a Facebook or online. And there may be other
requirements, but the main one is that it has to be occasional sales within a 30-day period. Okay, is this need the license as well from the health department or? No, this would be an exemption for home-based catering, which is similar to the domestic kitchen. There is no license and no inspection, as long as it's occasional sales direct to consumers. And cannot be extended to 30 days or whatever. Well, you can't. So the occasional sales part is very vague. But if they identified that you were selling it every day, to order, then they would come and argue that maybe it's not occasional sales, and they would try to shut you down and require you to get a permit and do it in a commercial facility. Oh, like, I cook something for my daughter's birthday and I order it from Lydia, which it's only on the birthday of my daughter. Yeah. But they find out, and how they gonna find out that Lydia doing this every day? Cupcakes. Right. They would have to find out that she's doing it every day. Yeah. And if they do find out she's doing it every day, then they would come in and try to shut her down and require her to get a permit and do it in a commercial facility. طيب دي حاجة بقى مهمة جدا برضه يا جماعة. ليديا سألت سؤال برضه، يعني احنا عمالين نحاول، انا كل دوت بحاول ان انا اسأله سؤال مباشر، بس ايه بحور السؤال. ليديا سألته له بقى، قالت له انا دلوقتي بعمل لازانيا والناس حابينها قوي وببيعها. دي حاجة بتطبخ وفيها بروسيسنج ولحمة مفرومة وصلصة بقى ودنيا بقى، والدنيا جميلة يعني. فقال لك اوكيجنالي، يعني في المناسبات انت ممكن تعمل حاجه وتبيعها. حصلت مره مرتين مش مشكله، عادي، مفيش مشاكل، ولا محتاجه رخصه ولا محتاجه اداره صحه ولا الكلام ده. بس برضه رجعنا ونقول لو اكتشفوا ان انت بتبيعي الحاجات دي على طول، طبعا هيقفلوا لك المكان او يقولوا لك يعني ممنوع ان انت تعملي كده هنا تاني، وهيطلبوا منك ان انت تجيبي مكان تعملي فيه الاكل دوت. ما ينفعش تبيعي اكل بطريقه مستديمه على مثلا الويب سايتات. وده السؤال انا هساله له برضه، ده يعتبر مش اوكيجنالي بقى، يعني ده اعلانات كل يوم بنزل ان احنا عملنا اكل لفلان واكل لفلان. اوكي. It's some kind of gray area, Mr. Morgan. I'm very, very sorry, but it's some kind of gray area now. You said it's not occasionally, like, it's not every day you're selling products. What about the people posting in Facebook and the social media? Okay, thank you, Mr. Yusuf, for your order today. You order kofta and the lasagna, and the next day the same person, thank you, Mr. Ashraf, for your order. I hope you enjoy. And it came to their knowledge, these people are selling their product every day, non-stop. And this is going to be under, coming and argue with you to close or do it in a professional facility. Correct. The law is very vague in terms of what occasional means, and so that's up to the regulators to prove that you're not doing it occasionally. Okay. Someone is asking what about dry product. Dry product احنا جاوبنا على السؤال دوت في اول الحلقه. يا ريت استاذ في حد كاتب صعيدي مان. What about dry food? So if the product is already dry and you're just mixing ingredients and selling a dry product, that is allowed in a domestic kitchen without a permit. But if you're taking a fresh product and drying it yourself, then that has to be done in a commercial facility. Okay, can you give me example for this specific? For a dried blend of, yes. Like, let's say you have a spice blend, it has some you buy some dried peppers and some dried spices, and you just mix them together in your special blend and you sell them in a bottle. That is perfectly fine to do in a domestic kitchen. But if you are taking peppers from your garden
and you're drying them down and making the spice blend, that has to be done in a commercial facility. بيرفكت. اوكي، هو قال دلوقتي يا جماعه لو انت زارع كمون وكزبره مثلا، خدت الحبوب طحنتها، حطيت عليها شويه فلفل على شويه ملح، كل ده دراي يعني الملح العادي دوت، وبعت الازازه دي مثلا، سميتها اش تيست مثلا، او مش عارف حاجه، سميتها حاجه يعني. طبعا يبقى عليها يافطه والكلام ده، بس هو ايه، مجرد انت خدت الحاجات ديت اتجففت بطرق عاديه جدا، مجرد ما انت تجيب بقى حاجه وتعمل عليها مكونات ويبقى عليها بقى ميه وعليها ده ما ينفعش. صوصات مثلا ما ينفعش. ده يعتبر من ضمن الحاجات الممنوعه يعني. بس شويه توابل حطيتها على بعض زي ال7 توابل كده، عملت انت حاجه سميتها 5 توابل، بيعها عادي ما فيش مشاكل، مش محتاجه اي، طول ما انت بتحط حاجات ناشفه على بعض. اوكي. The last question someone's asking if definitely if they're making some like a cheese dairy that definitely needs to be in a facility that's regulated, correct? Correct. And the last point I'd like to make is that my role is to help people navigate these regulatory requirements. So if they have a product that is not clearly on the list in this document that I shared with you, then they can contact me and I can help evaluate that product, or I can contact the Department of Ag and find out for sure whether or not they can make that product in a domestic facility or a commercial facility. في حد يا جماعه سأل سؤال خاص طبعا بالجبنه وانواعها، ولو حد بيبيع بيض ومنتجات ديري يعني، طبعا دي من ضمن الحاجات طبعا اللي محتاجه فاسيلتي زي ما هو قال، مصنع او محل ان يتعمل فيها ويبقى خاص باداره الصحه مش اداره الزراعه بقى. ففي فرق ما بين الادارتين، فعشان كده طبعا هو بيقول وقال ان هو ده تخصصه. في ناس كتير بتساله ينفع نعمل كذا في البيت، فهو ممكن يرجع لاداره الصحه يسالهم يشوف اذا كان ممكن ولا لا. What about the egg? If I have some kind of small farm in my backyard and I have chicken and stuff, and can I sell the egg? You're selling whole eggs? Yeah. Correct. Yes, that's under a different rule, and you are free to sell a certain number of eggs. It's a large number. I don't know the number offhand, but you're free to sell fresh eggs to the consumers within the state of Tennessee. طبعا انت ممكن تبيع الحاجه، طبعا لو عندك، انا سالته لو واحد عنده في الباك يارد شويه فراخ كده بيبيضوا وحب يبيع البيض بتاعهم، طبعا ممكن في حدود ولايه تينيسي ممكن يبيعها. هي ليها عدد معين طبعا، بس يعني المهم ان هو يبقى حاجه قانوني يعني، تعتبر مش من ضمن الحاجات اللي بتتصنع يعني، طبيعيه. اوكي. We have any other question? Okay. Well, thank you so much. We took up a lot of your time and we really appreciate your detail and attention to it. No problem. Thank you. We're very much. No problem. Yeah. Thank you, sir. Thank you, Mr. Mark. Thank you, Mr. Mark. We learn a lot today, and there is lots of area being clear. We all know the food is very important, and most of the problem coming from the processing. I believe you clear a lot of the past to license or how to deal with the issue. So thank you, and we wish to have you in coming months for another topic in that area. No problem. I'd be glad to. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you so much. في نهاية اليوم هقول بسرعة الكلام اللي احنا اتكلمنا فيه. الأستاذ مارك كان بيتكلم عن ازاي تعمل رخصة وازاي تتعامل معاها. فاللي اللي عايز يعمل حاجة في بيته ويبيعها بره بمواضيع سهلة وما فيهاش مشاكل، ده يعمل حاجات مش داخل فيها لا البيض ولا اللبن، وكلها نواشف زي البسكوت. اكشلي البسكوت فيه بيض،
المخبوزات زي عيش والحاجات دي كلها، وطبعا هتبقى يعني كأنها من حد لحد، ما يقدرش يبيعها لمحل وما يقدرش يبيعها ل يعني لأماكن معاها رخص. في حل تاني ان في مطابخ مجهزه كوميرشال، ده ممكن يعني انا من نظري اللي عايز يتكبر في شغل هو بيعمله، او اللي هو بيعمل اكل كل يوم وعارف ان السوق بتاعه كويس، في مطابخ كتير زي في المطاعم او المطابخ العاديه، ممكن يروح ويستعملها وياخد رخصه وكل حاجه. بس هو طبعا قال لو في المطاعم هيشتغل في مواعيد المطعم مش شغال فيه. فدي دي كويسه. احنا عندنا مصريين كتير عندهم مطاعم، لو في حد قريبك او كده وانت بتعملي طبيخ معين ممكن تطلعي رخصه وتروحي تشتغلي في المطعم بتاعه يا اما بالليل او الصبح، وتبقي يعني يبقى الشخص في الجود سايد وما عندوش اي مشاكل مع القانون، ويقدر يحط ليبل ويقدر يتعامل بناحيه بروفيشنال. الحاجات الأساسية اللي هم بيركزوا عليها واللي هي فيها مشاكل، المنتجات اللي فيها بيض، المنتجات اللي فيها لبن، المنتجات اللي فيها سكر أو سكريات أو خليط من حاجات، لأن لازم تبقى الحاجة كلها فريش، أو لازم في بكتيريا بتطلع مع بعض أنواع من الأكلات على حسب نوع الانجريدينت أو الحاجات اللي فيها. فدي حاجات مهمة. طبعا خلينا نتكلم على الناس اللي هم بيبقى عندهم حساسية، الناس اللي يعني في ناس عندهم حساسية من الفول السوداني، ناس عندهم حساسية من الويت، ناس. فطبعا لازم يبقى في معلومات كافية عن الحاجة على أساس تحمي الناس اللي عندهم مشاكل في الحساسية. هقول التنبيهات مرة تانية. يوم 21 أغسطس هيبقى عندنا كلينيك في مدرسة وينست اللي هي جنب سان جورج. هنديكم العنوان كله بالظبط وكل حاجة. هيكون معانا محاميين لأي واحد عنده مشكلة مع الملاك، مش مع الهوم اونر اسوسيشن، مع المالك لو انت مؤجر فقط. والمشاكل مثلا زي في الصيانه، السكرين، المعامله وحشه، الايجار غالي جدا، كل الحاجات دي، في صراصير، اي حاجه اللي انت عايزها خد صور ليها واتصل بينا، هنقول لك تعمل ايه بالظبط، وهنقول لك على الميعاد، نحجز لك ميعاد. المواضيع دي مش تيجي انت وتحكي قصتك، المواضيع دي هيبقى فيها ميعاد وتيجي ونشوف الورق بتاعك ونقول لهم وهم هيردوا علينا ايه اللي هيحصل. وفي نفس الوقت هيكون في مترجم، هيكون في اكل، هيكون في رعاية للأولاد. فلو أي حد يعني عنده أولاد صغيرين يقدر يجيبهم، وفي ناس هتراعيهم في الوقت ده لحد ما يخلص المشكلة بتاعته أو يقول المشكلة بتاعته. لازم تقدم طلب معانا، والطلب ده احنا هنحوله ليهم، وبعد كده هنقول لك إذا كان الطلب بتاعك مقبول أو لأ. وفي حاجة تانية، هيكون معانا ناس مساعدين لموضوع تاني في نفس القصة، ان هو ان يملى ابلكيشن يروح للستيت على الاخطاء اللي موجودة في المكان اللي انت ساكن فيه. فهم موضوعين، المحاميين وورق هيروح للستيت. فدي نقطة مهمة. اتصل بينا، خد ميعاد، ونقول لك قول لنا ايه الموضوع، وهندي لك كل المعلومات اللي احنا عايزينها قبل ما نروح. مفيش حد هيخش كده ما معهوش ورق ولا ما معهوش اي حاجه. يوم السبت اللي جاي 7 اغسطس من الساعه 12 للساعه 3 في حاجتين. بقيه الشنط لو هي جات لنا الاسبوع ده هنطلعها لكم كلها. احنا طبعا عندنا مشكله ان احنا الحاجه كلها عندنا ما عدا الشنط بس جابوا لنا بالعافيه يعني الكميه الخفيفه اللي جت، لكن الباقي المفروض هم واعدين على يوم الخميس اللي جاي. وبعدين هيبقى في موبل عربيه، موبل كلينيك زي مستشفى متحركه للكشف على يعني ما فيش دكاتره، هم في زي نيرسينج او يعني طبقات اقل من الدكاتره،
هيجوا يكشفوا على السكر، الضغط، الكوليسترول، الحاجات دي كلها. والكلام ده هيبقى عند بنك اوف امريكا اللي في انتياك، اللي هو ما بين ميرفسبورو رود وبير رود. وطبعا لو اي سيده عايزه تعمل كشف للماموجرام اللي هو السرطان بالنسبه للصدر للسيدات، او لو اي حد عايز يعمل مقايسه للجسم بالنسبه يعني السمنه والحاجات دي كلها، هيجي ويقول لهم ويسجل نفسه، وبعدين هنقول له هيجوا لكم، يعني هيجوا امتى يعملوا له اللي هو الاختبار ده. يوم السبت 14 اغسطس نفس الموضوع من الساعه 12 للساعه 3 بس في ميلوود. برضو نفس الموضوع، فاللي مش هيلحق يوم 7 اغسطس يوم 14 اغسطس. كل المعلومات اللي هياخدوها هيجوا لنا بعد كده، هنتفق معاهم على ميعاد، هيجوا بموبيل تاني بس بدكاتره علشان يكشفوا على الناس ويقدروا يديهم الروشتات او يقولوا لهم ايه اللي عندهم والكلام من ده كله. الاسبوع الجاي برنامج مشابه للي عملناه النهارده، بس ده لاصحاب المطاعم والشركات الصغيره، وازاي يعمل ديليفري، وازاي يعني يعمل اعتقد اونلاين سيل للمنتج بتاعه والكلام ده كله. برضه هتبقى يعني حاجه مماثله لبتاعه النهارده. بالنسبه للتعيينات، احنا عندنا ابواب كتيره مفتوحه. عندنا الهوتيل اوبري لاند هوتيل، اي يوم من الساعه 10 للساعه 3 روح الاتش ار. في جميع اي حاجه موجوده من الاي للزي، اي يوم من 10 ل 3. الاوتيل اللي هو اسمه دبليو اللي كنا اتكلمنا عليه مع الاستاذ أليكس قبل كده، ده فاتح يوم الاثنين والثلاثة اللي هو بكره وبعده، جميع التخصصات من الساعه 11 الصبح لحد الساعه 7 بعد الظهر. وليديا نزلت العنوان. هم طالبين جميع التخصصات، والاوتيل ده جديد هاي ستاندر، فنتمنى ان الناس تروح. في الاستاذ عماد حنا، ده بقى استاذ عماد حنا بقى ديستريكت مانجر دلوقتي في جاك اند ذا بوكس. وفي برضو يوم الثلاث هو يوم الاربع انترفيو من 8:30 للساعه 4 في العنوان برضو ليديا حطاه 204 لارجو درايف 37211. رجاء خاص من الجميع. حاجتين، اللي عايز يعرف المعلومات دي تاني يرجع للحلقه. يعني انا شخصيا والاستاذ اشرف اعتقد واخد معايا، اللي هيتصل بيا هقول له روح للحلقه، ما يزعلش يعني، علشان المعلومات. الحاجه الثانيه، اللي عنده شغل ومبسوط فيه ما ينفعش انه يروح يجرب شغل، لان انت كانك بتاخد مكان واحد تاني. فخلينا نحترم السيستم. لو انت هتروح على اوتيل وانت بس عايز تجرب على حاجه، بتملى ابلكيشن، بتكلفهم فلوس، بتكلفهم وقت، وبعدين في النهايه يا لا، ما ينفعش. محتاج الشغلانه روح، مش محتاج الشغلانه سيب لحد تاني. ربنا يوفقكم جميعا. نتمنى الخير للجاليه كلها وكل الناس. وما تنسوش الحلقات بتاعه الاستاذ سمير المطيعي يوم الخميس، حلقات جميله جدا. انا شخصيا ابتديت اتابعها، لان يعني هي ربع ساعه وقصص كويسه بنتعلم منها كتير. شكرا لكم والى اللقاء. تصبحوا على خير يا جماعه. شكرا لوقتكم النهارده معانا.